سفوح علي، شو اسمها هي؟ بلاكين علي، بلكونات علي. شوفوا علي، علي الجميلة، شوفوا بيروت ست الدنيا، عروس البحر الأبيض. تشوف الكحالي كله بتشوفوه من جبال علي وسهول علي. هذا هو لبنان، وهذا جمال لبنان، وأهل لبنان، وطبيعة لبنان. والله محيي لبنان، وتعالوا على لبنان، اتركونا من أوغلو وبوغلو، تعالوا على لبنان. الناس اللي بتحبكم، الناس اللي بتحترمكم، بتقدركم. أوغلو وطوغلو ما راح ينفعوكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا احنا هلا باحلى منطقة بلبنان. شو اسمها؟ هيدي منطقة البترون اسمها. بترون. الله الله الله، البحر والجبل، بترون البحر والجبل. أنا ما شفت أجمل من هيك بصراحة. تخيل البحر والجبل جنب بعض، هاي البترون بلبنان. منطقة ساحرة، منطقة حلوة، منطقة جميلة. شوف شوف شوف، مليانة كافيهات وقهاوي، بس ما عندهم شيشة، ما في أرجيلي. عملوا حسابكم ما في أرجيلي. ها نسوان بتحبوا انتم، بس ما في هون. ها هون ما في أراجيل، بس مازة، صح؟ فيش أراجيل، مزبوط؟ في بعض المحلات مبلا. هون نطلع من اوه شو المنطقة الحلوة. هيدي اسمها رشمية هون. رشمية. ايوه. على فكرة لبنان فيها مناطق روعة، مو لازم يكون معكم حدا بلبنان يفرجيكم مناطق لبنان. لبنان فيها مناطق ساحرة، فيها مناطق حلوة. شوفوا الجبال، شوفوا المنطقة هاي أول مرة بجيها أنا بصراحة، بس روعة وراح أجيها دايما، وبنصحكم تجوها. رشمية. صح. ولا أجمل منها، ولا أجمل. انتم شايفين وراي، انتم شايفين وراي المناظر اللي وراي؟ اكيد. مبينة مبينة؟ مبينة مبينة جدا. حبيبي تعالوا على لبنان، come to Lebanon حبيبي، حبيبي come to Lebanon. اللي بيجي على لبنان بيرجع شباب، ترد له الروح. شوف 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 شوف، الله أكبر، الله أكبر. رشمية. Excuse me. What are the best German cars? The best German cars, good question. BMW, Audi, Porsche, and finally this guy. The Who's German, that guy? German Shepherd. That's it. Okay? Does that Okay. make sense? It makes a lot of sense. Thank you. أنا بحب تركيا وجمال تركيا وطبيعة تركيا، والشعب التركي شعب محترم، ولكن في كم جحش بتركيا عم بيشوهوا سمعة هذا البلد الجميل. اخواني الخليجيين وخاصة الكويتيين، امبارح واحد تركي بيتعدى عليكم وبيضرب شاب كويتي محترم، كان هو وأسرته رايحين سياحة على تركيا. والسياح الخليجيين بالذات هن اللي مقوين اقتصاد تركيا، هن اللي مشغلين الأسواق والتكاسي، السواح الخليجيين بالذات. يعني تعالوا على لبنان، قلت لكم أنا زمان تعالوا على لبنان، شوفوا لبنان، شوفوا الطبيعة، شوفوا طبيعة لبنان، تعالوا لعندي، تعالوا لعند عمو، تعالوا تعالوا يا حبيبي تعالوا. هون الشعب الطيب الذويق بلبنان اللي بيحترمكم بقدر.